خل راجع كونسول هالمرة، من زمان ما راجعنا كونسولز. وبنراجع جهاز تاريخي واسطوري. كمبيوتر الصخر من أكثر الأجهزة اللي لها ذكريات سعيدة لا تنسى. صدر هالجهاز في سنة 1983 واسمه MS6 بباقي الدول. تم الإعلان عنه من قبل مايكروسوفت اليابانية، وتم تسويق الجهاز عن طريق هالشركة. الجهاز نجح أكثر شيء في اليابان، وباع هناك حوالي 5 ملايين جهاز بشتى أنواعه، ونجح بعد في بعض الدول وبالأخص في الشرق الأوسط. بالنسبة للمبيعات الكلية لحد الآن رقم مو معروف. بالنسبة لأصل مسمى الجهاز واللي هو MS6 هو مسألة آراء ونقاش فقط. البعض يعتقد أن أصل التسمية من مايكروسوفت اكستندد، وفي مصادر تقول أن الاسم مأخوذ من جملة Machines with Software Exchangeability. والله أعلم شو الصح. المهم الجهاز نزل عندنا باسم كمبيوتر صخر، وتم إصداره بالتعاون بين الشركة العالمية وشركة ياماها اليابانية. وصخر عبارة عن شركة كويتية للبرمجيات تابعة للشركة العالمية، وطورت بذاك الوقت العديد من التقنيات المتقدمة، لكنها انتقلت للقاهرة من بعد الغزو. طبعا الشركة العالمية بالتعاون مع الصخر ما قصروا نهائيا في إنتاج برامج تعليمية ممتازة. البرامج التعليمية بذاك الوقت كانت تنزل على شريط الكارتج، وقتها كنا نسميها ألعاب تعليمية، وحتى يومنا هذا. ليش؟ لأنها طبعا تنزل على شكل كارتج مثل ما قلت. وفي نفس الوقت كان في ألعاب هاردكورية تنزل على نفس التقنية، لكن المثير للاهتمام إن في إصدارات خاصة لألعاب هاردكورية محصورة فقط في الشرق الأوسط، وهي نادرة جدا، بس مشكلتها إنها تشارك نفس المنسق الأمامي واللي ما يعبر عن اللعبة نهائيا. عموما كمبيوتر الصخر كان جهاز ترفيهي أول، واللي تقدر تستخدمه في الترفيه والتعلم في نفس الوقت. حتى كان يستخدم في بعض المدارس، يعني تخيلوا جهاز واحد تستخدمونه في الدراسة والترفيه، كان شيء خرافي. بس مع الأسف هالشيء ما عاش الوقت طويل. بالمناسبة تعرفون من الشخص هذا؟ معروف عند أغلبكم، ستيفن جوبز اللي سوى ثورة في الهواتف المحمولة. والحين خلينا نشوف الشخص اللي عقبه. تعرفون من هذا؟ معروف هو الآخر، بيل جيتس اللي ابتكر الويندوز وصاحب شركة مايكروسوفت. والحين الشخص التالي، تعرفون من هذا؟ شيجيرو مياموتو، الأب الروحي حق ألعاب البلاتفورم. والحين خلينا نشوف بعد شخص زيادة. تعرفون من هذا؟ ها؟ أتوقع أغلبكم ما تعرفونه، عيب عليكم. هذا محمد عبد الرحمن شارخ، هو اللي أدخل الحروف العربية في الكيبورد. يعني ما ينفع عنكم تعرفون كل هذيل وما تعرفون محمد عبد الرحمن شارخ. يعطيه ألف عافية. عموما راح نراجع الجهاز على السريع، وما في أشياء مبهمة مثل أجهزة الألعاب الهاردكورية الثانية، لأنه مجرد لوحة مفاتيح، لكن بنوريكم العدة الجانبية اللي يستخدمها. للعلم راح نراجع فقط موديل واحد، واللي هو AX170، نظرا أن الوحيد متوفر عندنا حاليا، وثانيا في وايد أنواع الكمبيوتر صخر، وبالتالي راح نركز على النوع الأكثر شيوعا. في الجهة اليسرى مثل ما تشوفون بس زر تشغيل، واستخدامه بسيط حاله حال أي زر تشغيل ثاني. في الجهة اليمنى مدخل لتركيب جهاز الكاسيت، واللي هو جهاز ألعاب على أشرطة الكاسيت، والجهاز مع الأسف غير متوفر عندي حاليا. المهم الفتحات التالية هي فتحات خاصة بالكنترولر، مثل ما هو موضح. الفتحة اليمنى للاعب الثاني، واليسرى للاعب الأول. الجهاز يدعم أيادي الأتاري والسيجا جينيسيس، لكنه راح يستخدم زر واحد فقط بيد السيجا جينيسيس، وبالتالي ما ينفع تستخدم يد الجينيسيس على كل لعبة. عموما هذا بالنسبة للجهة اليمنى، ما في شيء إضافي. في الجهة اليمنى من خلف الجهاز في فتحة الRF للتلفزيونات القديمة، وفي بعض فتحات LV للتلفزيونات الحديثة. يعني أموركم طيبة إذا بغيتوا تلعبونها على التلفزيون HD، بغض النظر عن الجودة اللي بيطلعها.
في الجهة اليسرى من جهة الخلفية في فتحة حق تركيب الطابعة، والجهاز كان يدعم الطابعات بذاك الوقت. والفتحة الثانية حق مدخل ال RGB واللي يعطي وضوح أفضل من ال AV. الجهاز فيه فتحتين كارتج، الأولى تركيب اللعبة، والثانية عشان تركب شريط نفس جيم ماستر واللي هو عبارة عن جيم شارك أو جيم جيني خاص بالجهاز، لكنه حصري فقط لألعاب كونامي نظرا أنه مصنوع من قبلها. تخيلوا كونامي تسوي جيم شارك، الشريط هذا نادر والعثور عليه صعب. على كل حال هذا كل شيء بخصوص الشكل الخارجي. الحين بنراجع السوفت وير الداخلي للجهاز واللي فيه برامج مصغرة تشغلها بدون ما تركب أي شريط. هالسوفت وير تمت برمجته من قبل الشركة العالمية. مثل ما تشوفون عندكم الخيارات اللي تختارون بالأرقام على لوحة المفاتيح، التقويم عشان تشوفون التواريخ. طبعا في ذاك الوقت ما كان عندنا موبايلات أو ما شابه عشان نشوف التقويم بشكل أسرع. البرنامج الثاني هو الرسم. مثل ما تشوفون البرنامج جدا بدائي لكن على وقته كان مسلي، وفوق هذا كان يدعم الطباعة بالطابعة. كان ادماني على وقته، بس حاليا ما اتوقع انك بتستحمل 5 دقائق من استخدامه اذا كنت من مستخدمين البرامج الحديثة نفس الفوتوشوب او ما شابه. عموما البرنامج الثالث هو الكتابة العربية، وهو مو بشيء كبير غير انه مجرد طباعة باللغة العربية، نفس كان ينطبق على البرنامج الرابع واللي هو الطباعة باللغة الانجليزية. بالنسبة للبرنامج الاخير اللي هو البيسك، هو برنامج تدخل فيه اوامر خاصة تكون موجودة في الكتيب اللي لازم تشتريه، بس للأسف هو مش متوفر عندي حاليا عشان اراويكم. هذا كل شيء بخصوص البرامج الداخلية بالجهاز. والحين بنتكلم عن الألعاب الهاردكورية. ذا جونز لعبة مقتبسة من فيلم سينمائي. اللعبة لها ذكريات لا تنسى، هي لعبة منصات تعتمد على الاستكشاف وإنقاذ الأطفال المسجونين. كانت فريدة من نوعها بذاك الوقت وفيها وايد أماكن تستكشفها. بينغوين أدفنتشر أو مغامرات البطريق. راجعت هاللعبة بشكل مفصل في الحلقة 15 واعتبرها لعبتي المفضلة على الجهاز. لعبة أونريل بلاتفورم مميزة وفيها تحدي. حسافة إن ما شفناها على الجزء الثانية ولا كانت بتكون معروفة أكثر. ألفرويد لعبة رماية فضائية من جانب المتحرك التلقائي. تلعب روبوت اسمه ألفا. الميز في هاللعبة انك تستخدم اسلوبين، رماية فضائية والاسلوب القتالي. طبعا مش قتالي نفس سيت فايتر وانما باسلوبها الخاص. انت لازم تدخل في الحفر وتقاتل الآليين الاشرار، بتحصل منهم اسلحة بعد ما تغلبهم. شيء غير متوقع ان نشوف لعبة ميكا على الجهاز. نايتمير لعبة رماية من جانب العلوي المتحرك. هاللعبة من أوائل الألعاب اللي جربنا على الصخر. لعبة جبار بمعنى كلمة والصعبة وفيها تحدي. أنت تلعب الفارس واللي مهمته هو إنقاذ الأميرة، لا تفوتونها إذا ما جربتوها. كينجز فالي لعبة منصات ألغاز بأسلوب أركيدي. أنت تلعب المستكشف اللي مهمته استكشاف الأهرامات وتجميع كل البلورات، وبعدها لازم يطلع ما بالخروج. لازم تحمي المومياءات اللي تخرب عليك وتقدر تجابها بالسيف اللي لازم تفلعهم عن طريقه. اللعبة صعبة وفيها تحدي وتستاهل تجربة. ذا كاسل لعبة منصات استكشافية جدا غريبة وفريدة من نوعها، ولن يومكم هذا ما شفنا مثيل لها اللعبة. تلعب الأمير اللي لازم ينقذ الأميرة ولازم يستكشف ويحل الغاز. المميز بهاللعبة ان نطة الأمير غريبة لدرجة انك تحسه على سطح القمر مو بالأرض. هذه من الألعاب اللي بها تركيز كبير، وهي اللعبة ممتازة بدون شك. يار كونغ فو 2 هذه اللعبة من قبل لعبة الجيل الطيبين. انت ببساطة تلعب مقاتل كونغ فو وتواجه أعداء مختلفين في كل مرحلة، وفي هبورد مصغر قبل ما تواجه أي حد فيهم. المثير للاهتمام ان الجزء الثاني صدر فقط بشكل حصري على الكمبيوتر الصخر. اللي لعب الجزء الاول وفات الجزء الثاني يباله يلعب الجزء الثاني، بس حطوا في بالكم ان الجزء الثاني اصعب من الاول، لكن هالجزء في نهاية عكس الاول اللي بس تجميع سكور. كوميك بيكري
لعبة قلة من اللاعبين يعرفون للأسف. أنت تلعب الخباز واللي مهمته إيصال طلبيات للزباين اللي ينتظرون كلهم، ولازم تمنع حيوانات الراكون إنها تسرق الخبز اللي يتم إعداده للزباين. صخر فعلا في ألعاب مميزة ويباكم تجربونها. كونامي سوكر، أول لعبة كرة قدم حقيقية نلعبها من بعد ألعاب كرة القدم على جهاز الأتاري. أنا مش من محبي الكورة، بس عندي ذكريات سعيدة ويا هاللعبة. الجيم بلاي ما زال مسلي ممتاز واحترافي لين يومنا هذا، واللي يضحك فيها إن اللاعبين كلهم عندهم شنبات. وورويد، لعبة شوتر قتالية. هالنوع ما نشوفه بشكل دائم إلا نادرا. ببساطة أنت تتحكم بواحد من الروبوتات ومهمتك أنك تغلب اللاعب ثاني بإطلاق النار عليه. بس حط في بالك أن الرصاص ياخذ من طاقتك بس بشكل بسيط جدا. التحكم في هاللعبة مش ثابت نهائيا، لكنها مسلية وفي ساحات وايد للمعارك. المثير للاهتمام أن في طور تعديل واللي تقدر فيه تغير لون لعبك، وهالشيء نادر ما تشوفه في لعبة قديمة. أنثلانتيك لاند، لعبة بلاتفورم من تصوير جانبي. كمبيوتر صغر ما عنده قدرة كبيرة إنه يخلي الشاشة تتحرك مع الشخصية، وبالمقابل ماشيين على نظام الغرف المتتابعة في أغلب ألعاب المنصات. لكن هذا ما يخلي الألعاب سيئة، وهذا ينطبق على هاللعبة. أنت تلعب بطفل في الحديقة ومهمتك إنك تتجاوز العقبات والأفخاخ وتوصل لنهاية المرحلة. هاللعبة أحسها بدفع على جهاز الأتاري بس على جهاز كمبيوتر صغر. الكازار، لعبة مغامرات استكشافية من الجانب العلوي. راجعت هاللعبة في الحلقة 30 وقلت إنها من أفضل ألعاب الجهاز. أنت ببساطة تتحكم بالمستكشف اللي يستكشف القلاع وهدفه إنه يوصل لقصر الشقوبية من أجل الحصول على تاج العرش. من الألعاب الجدا مميزة. للعلم اسم الكازار مأخوذ من كلمة عربية واللي هي القصر، لأن أحداث هاللعبة في إسبانيا وبالتحديد قبل ظهورها. بتعرفون باقي التفاصيل يوم تشوفون الحلقة كاملة من مراجعتي لهاللعبة. هذا كل شيء بخصوص الألعاب، بس اللي حاب يعرف أكثر عن الألعاب اللي نفس نايتمير وير آر كونغ فو 2 وكينجز فالي، ادخلوا على قناة دايزر جيمز، وهي قناة ألعاب ممتازة، وبحط لكم رابط المراجعة الأخ منتظر لهالألعاب في صندوق الوصف تحت. هذا كل شيء بخصوص كمبيوتر صخر. انتظرونا في القسم الثاني، راح نراجع ألعاب كمبيوتر صخر التعليمية. نشوفكم إن شاء الله على خير.